بزاف parce que تعبنا على جالها وهاد العام كانوا عندي les blessures والحمد لله. بصح العلم الجزائر قبل كلش، والحمد لله التعب تاعنا ما راحش في باطل. عندي شحال وانا نتمنى باش نخرج بطلة افريقيا، والحمد لله هاد العام كتبت لي.